خواتاتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم في فيديو اخر، في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بنشارك معكم طورطه كيكه بالشوكولا ونتمنى تعجبكم. البنات، المقادير اللي غنحتاجو باش نصايبو هاد الكيكه هاد الطورطه دي شوكولاتو. الوغ غادي نحتاجو غنحتاجو 4 ديال البيضات، غنحتاجو 100 غرام ديال سنيده، سكر سنيده، اوكي، وغنحتاجو 200 غرام ديال الدقيق، دقيق فورس، وغنحتاجو واحد فانيلا، وغنحتاجو واحد خماره ديال الحلوى 15 غرام، وغنحتاجو 3 ملاعق ديال الكاكاو. ابري غادي نحتاجو 100 مليلتر ديال الزيت و100 مليلتر ديال الحليب. خوتي البنات، الوغ هادو المقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله باش نصايبو الطورطه ديالنا دي الشوكولاتو. ابري باش نصايبو السيرو والشوكولا اللي غنحتاجو باش نسقيو به الطورطه ديالنا ملي طيب، غادي نحتاجو 200 مليلتر ديال الحليب، وغنحتاجو 100 مليلتر ديال الزيت ضروري. كذلك غنحتاجو سنيده يعني السكر الابيض، سنيده غادي نحتاجو 100 غرام، هنا عندي 100 غرام. وغنديرو الشوكولات يعني الشوكولا هنايا. اللي بغى يدير الكاكاو يدير 3 المعالق ديال الكاكاو، سينو يدير 2 مربعات ديال الشوكولا. هنا عندي هاد الشوكولات هذا كيوزن شويه، الو غنقطع غير 2 مربعات. المقادير هما هادي اخوتي، وبقاو معايا تشوفوا كيفاش طريقه باش صايبت الطورطه. بسم الله. اول حاجه نضيف البيض، عندي مغسول، لقيت غسل البيض لحقاش هذا الحاجه باش نعاود نقد نهزو. الوغ نضيفو عليه سنيده، ونضيفو واحد فاني، عندي انزا فاني، البنات. بعد ما ضربت مزيان البيض مع السنيده او فاني، نضربو مزيان. دابا غادي نضيف الزيت، حليب، وغنضيف الدقيق فورس هنايا البنات، هكا باش ملي كنضربو داكشي مزيان ابخي كنديرو هنايا الدقيق هكا كتجي خفيفه، خصها تجي خفيفه وهزيتها ورطبه، ما خصهاش تجي ثقيله. هذا هو السر ديال الطورطه ديال البنات، كتجي فريمون هشيشه وخفيفه يعني بالشوكولات بيان سور. الا كنتو كتبغيو الشوكولات بزاف راكم غادي تكثروا الشوكولات شويه، كنتو ما تبغيوش الشوكولات بزاف ما غاديش ما تكثروش.
وديروا القياس كله حسب الذوق. الشوكولات بيان سور حسب الذوق. الوغ البنات نضيف خمارة، واحد خميرة، ونضيف الكاكاو، بنات. الطورطه بعد ما خصيتها في الفران هي كطيب. دابا غندوزو باش نصايبو السيرو والشوكولا اللي غادي نحتاجو في هاد الطورطه هادي. الوغ نديرو حليب، نضيفو الحليب. انا كنفضل في هاد الوحده ديال الحليب نضيف الشوكولا. شنو الطورطه البنات اللي بغا يصايبها فريمون من اسهل الطورطات، من الطورطات اللذيذات وساهلين تصايبيها فيت في. ما كتحتاجش شي مقادير اللي هما كتار، او لا ما كتحتاجش شي وقت اللي كبير. يعني حنا بسهوله ممكن نصايبيها. هلا البنات، الا غتعجبكم شويه بحكم العمل راني كنخدم الوغ
نبقاو في شي وقت الفراغ هكا خصنا نبقاو شي وقيت باش يعني باش نشاركو شي حاجه هكا على اليوتيوب. بما كنت باخدة باش نبارطاجي معكم يعني كل نهار شي حاجه ما تفهموني وتحسوا بيا. انا مع الخدمه كنبقى شي وقيت هكا باش نبارطاجي شي حاجه اللي تكون زوينه وممكن اي واحد يصايبها من هو الجميع. سالينا منه نجمعها ولا يوجد بيان سور هو جوج دقائق ميبقى جوج دقائق فوق النار هكا وغادي يوجد ونعاودو نتلاقاو باش نشوفو الشكل النهائي ديال الطورطه كيفاش جات. بقاو معايا. الطورطه ديالنا هي بدات كتنفخ مي نحاولوا ما نحلوش عليها الفران نخليوها طيب. السيرو كيف قلت لكم هو كيغلى منين اين فوا يبدا كيغلى هكا صافي نطفيو عليه عافيه. طايبه عرفتي جات منفوخه وزوينه كتجي خفيفه فريمون الشيشه خفيفه كما كتشوفوا. ها هي الو دابا بغيت تقبيها بفورشيط عاد تسقيها سينو بغيت تقطعيها كيف كندير انا هكا كنقطعها اون فوا كطيب كنقطعها هكا غاد شويه باش ما نخسروش المول هكا خفيفه نمشيو باش نطلقها بشويه كنحس انا المول هكا هو شغال بحال هكا. المهم بعد ما قطعنا هاد البنات هوك دابا غنسقيها بالشوكولات مزيان من الفوق هكا. صافي دابا البنات ما عليا غير نخليها تشرب هاد الشوكولا هذا اللي فيها. دابا انا غنزوقها وغنخليها هكا تا تشرب مزيان منها نيت تبرد. السيرو او شوكولا عندنا هنايا راه برد شويه مي الطورطه باقا سخونه. صافي هنايا عندي شويه ديال اللوز مهرمش هكا كاوكاو لوز يعجبني نخلط شويه كاوكاو مهرمش. نتيا ديريها اللي يعجبك ممكن ديريها كاوكاو لوز اللي متوفر عندك في الدار زوقي به. نحطو شويه في كل بلاصه هكا سي بون. المهم خوتي خواتاتي البنات بعد ما سالي الطورطه ديالنا ها هي موجوده نخليوها حتى تبرد. ملي تبرد غنحيدها من المول ونسربيها في الطبسيل هكا وغنوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش جات ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي البنات الطورطه ديال الشوكولاته ديالنا بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا فريمون كتجي زوينه. بنينه نخليوها حتى تبرد. نحاول نهز واحد الطريف المهم البنات كتجي على هذا الشكل هذا. كتشوفوا كتجي رطبه وكتجي هشيشه زوينه. ميتشو كتاكل المهم كتجي على الشكل كتجي رطبه وزوينه وهشيشه الصراحه كتجي فريمون جديده.
نحاول نقرب الكاميرا اكثر باش تشوفوا كيفاش كتجي. يعني نسلك جميع المكسبات. بس نخلوها تزيد تبرد مازال. هذه هي التورته ديالنا. المهم البنات خوتي خواتاتي، نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ونكون كانت خفيفه وماشي ثقيله على قلوبكم، ونتلاقاو مره اخرى في فيديو اخر ان شاء الله. وكيف ديما ما تنساوش راكم ديما في القلب.